السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جولة جديدة في عنابة، جولة على شيشوان. اليوم بدينا نصوروا وين جندوبي، نحن في Saint-Cloud، كنا عادي وجهة البولفار من هيه. روحوا ما العمل لكم راهو يدينا المكتوب ان شاء الله. سلام. Oui سي منير، ça va؟ لا بابا. Ça va؟ والله bien، واش راك انت tranquille؟ كنزو. خليت مليعة المحبة نكدي طال سبغ نجال تاع اليمالو مالو راني هاي مهمي من ترجع الفصال ونسال عليه من سباني بنجالو بنجالو ما بيا غير خايف ما بيا غير خايف مشتاق خيالو ما بيا غير خايف مشتاق خيالو. عليك نطرح سؤالي جاوبيني في الحين، قولي لي يا غزالي علاش متفارقين؟ الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاثنين، راني صادق في قوالي حبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي ديك الغيرة يا الزين. نخليو الماضي يتكلم تاريخ وذكريات، هو اللي بيناتنا يقعد يحكم يعرف كيف بدا. نخليو الماضي يتكلم تاريخ وذكريات، هو اللي بيناتنا يحكم يعرف كيف بدات، ويبين من هو الظالم ما معاش حيلات. أنا فيك عمري ما نسلم أبدا هيات، بعون الله العلي عليك نطرح سؤالي جاوبيني في الحين، قولي لي يا غزالي علاش متفارقين؟ الغلطة ماشي ديالي أجي نفهمو الاثنين، راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين. حبيتك بالصفا والنية وعملت لك همة وشان، قلت أنا بالنسبة لي المخيرة في النسوان. حبيتك بالصفا والنية وعملت لك همة وشان، قلت أنا بالنسبة لي المخيرة في النسوان. مهما كويتني شحال من كيا درت فيك الإحسان، كيف تكوني بعيدة عليا يبحانو ميدي فلان، صورتك راسخة في بالي عليك نطرح سؤالي جاوبيني في الحين، قولي لي يا غزالي علاش متفارقين؟ الغلطة ماشي ديالي أجي نفهمو الاثنين، راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين. قلبي صافي معاك مشيت وفنيت شبابي عليك، في العهد بخلاص وفيت عمري كذبت عليك. قلبي صافي معاك مشيت وفنيت شبابي عليك، في العهد بخلاص وفيت عمري كذبت عليك. انت اللي في حياتي تمنيت تكوني ليا الشريك، على اليوم يا حبيبي شفيت وخليتني يا الغالي، خليتني يا الغالي عليك نطرح سؤالي. جاوبيني في الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين؟ والله ماشي ديالي اجي انت ملتنين، راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا الزين. أبدا ننساك يا غزالي ما دمت في الحياة، نتمنى طلبي وفري وتزولي اللي عاد. أبدا ننساك يا غزالي ما دمت في الحياة، نتمنى طلبي وفري وتزولي اللي عاد. انت بلي منامي بقد الغالي مشموم الخودات، على سنة سيد الأرسالي زال عائلات، قدرة الله العلي عليك نطرح سؤالي. قولي لي يا غزالي. سمير ربي يعينك صحيبي. هي صحيبي ربي يسهل خويا ان شاء الله. ربي ينور. ونيرك عبا واحد. تفضلتي وهضرتي على اهم الشواطئ اللي فيها اهم المعالم التاريخية ترمز الى خطه من خطوات تاريخ مدينة عنابه، يعني احنا راح او حافظ صاحبي طلعنا لكارو برك اوكي كاروبي جو دير كاروبي ولا كاروبي كاروبي؟ مش مشكل. نجري دونك تحب ترجع كمية هنا ولا شوف كيفاش ترجع كمية دونك يخرج بعد السهولة قلت لك وعاود مش بعيد على ضيوف مدينة عنابة، يعني قادرين نمشيو نطلعوا حتى على الأرجل. هو موجود على بضع أمتار من شاطئ ريزي أمر. فشاطئ الخروبة عنده تاريخ كبير، يعني التاريخ تاعو يعود إلى سنوات يعني عصور قديمة قبل الدخول الفرنسي كان يسمى بمرسى الصباح. يعني ما ننساوش أن مدينة عنابة، وهذا معلومة لضيوف مدينة عنابة، أنه مدينة عنابة كان يعيش فيها أسد الأطلس، لأنه هذا اللي سمي به مرسى الصباح. كذلك أنه شاطئ الخروبة اللي في ضيوف مدينة عنابة اللي راهم فيه حتى إلى اللحظات اللي نحكي فيها، أنه شاطئ الخروبة كان مشهور بصيادة السمك. حطيته قدامك سي الله اطلع اطلع. السلام ورحمة الله خويا لاباس. هوني فتحت لك الباب سمع. شوف j'étais avec Amir le groupe, ils sont trop perturbés donc منا repérage وسبت لهم واحد figurant يا كريم خويا متعه. راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي بيد الغيرة يا الزين. ما دامت الأعمار ما نسلم ولا ننسى اللي فات، قلبي يعلم به العالم مول العظمات. ما دامت الأعمار ما نسلم ولا ننسى اللي فات، قلبي يعلم به العالم مول العظمات. سبحان الجليل الدايم سلك الوحلات، يوفي لي قصدي وينعم على عباده الخيرات. مول الموالي عليك نطرح سؤالي، جاوبيني الحين. قولي لي يا غزالي علاش متفرقين؟ الغلطة ماشي ديالي، اجي نفهمو الاثنين، راني صادق في قوالي، نحبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي، بيك الغيرة يا الزين. السؤال بقى مطروح ما لقيت له الجواب، لكن اليوم يا زهو الروح عرفت السبب. السؤال بقى مطروح ما لقيت له الجواب، لكن اليوم يا زهو الروح عرفت السبب. نرسل اهلي يديروا الفتوح بحضور الاحباب، تفرحي والغيرة تروح ترجعي لي حلالي، بعون الله العالي عليك نطرح سؤالي، جاوبيني الحين قولي لي يا غزالي علاش متفرقين؟ الغلطة ماشي ديالي، اجي نفهمو الاثنين، راني صادق في قوالي، نحبك يا زاول العين، راني صادق في قوالي، بيك الغيرة يا زين، راني صادق في قوالي، بيك الغيرة يا الزين، راني صادق في قوالي، بيك الغيرة يا الزين. موعود ليك بالسعادة والخير، واللي بغى قلبك يحضر إليك، انتي ناوية ترميني في بيك. حط la caméra هذا فيديو يصور ناس في l'ascenseur pendant une année، يطلع يهبط يطلع يهبط uniquement l'ascenseur. Donc منا احنا نحبسو. وجسمه اللي يخدم الخدمة هذه. Donc c'est هذا c'est un formateur تاع سينما، donc c'est يمد réalisateur. Réalisateur, ouais. صح تسمى انا aussi réalisateur. انت aussi réalisateur. صح خويا. طلع لي في راك. صح صاحبي. يوجهوا ضيوفنا انهم يقدروا يروحوا يزوروها ان شاء الله. جيد جدا عبد الرحمن، وما زلنا متواصلين بمعلومات اخرى حول الهندسة المعمارية لمعالم. تاريخية أو مسالك أيضا سياحية في عنابة. هذا الفضاء نذكر أنه من إعداد وتقديم دنيا وبمرافقة الزميل حمزة مرابط في الهندسة الصوتية والفنية وإخراج رضيا بولحيا. نسمع نغم ثم نعود. يا مولانا الله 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 مولانا الله يا مولانا حد ما يخفاك يا الواحد ربي. سلام. وين l'école primaire؟ ما سمعتش. Faubourg وين l'école primaire؟ وزراء. ها نوصلك مدام، بس حاجة واحدة برك. كان مبلولين شيحوا رواحكم، شيحين وراح افرش بشكير شاي. يعطيك الصحة. سكت الدنيا كلها. لا يا فران طيب. هي تاعنا ماشي تاعك. ربي يحفظك. والله. اصل ماما نفرشوا بشكير هذاك الشايح. مش هذا احمد. ها هو ها رجع هذا هنا. وعلاش ناوية ترميني في بير؟ علاش الغدر وعلاش، علاش الغدر وعلاش، علاش الغدر ماشي حق عليك. علاش الغدر وعلاش، علاش الغدر وعلاش، علاش الغدر ماشي حق عليك. علاش الغدر ماشي حق عليك. بنيت ليك حيوتك بالساس، حيوتك بالساس، وزوقت كيف راد الخاطر بالوان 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 الخاطر بالوان، حتى المياه جرات بالخصاص، جرات بالخصاص، وعملت طيري يغني بالحان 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 يغني بالحان. بنيت ليك حيوتك بالساس، حيوتك بالساس، وزوقت كيف راد الخاطر بالوان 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 الخاطر بالوان، حتى المياه جرات بالخصاص، جرات بالخصاص، وعملت طيري يغني بالحان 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 يغني بالحان. الحب يا الغدارة كيف يدير، العين تنهدى ماشي خسارة فيك، انتي معولة عليا بالتدمير. هكذا الخير يتعود كي يجيليك. وعلاش يا النكرة العشرة والخير، علاش دي الغدر وعلاش، علاش دي الغدر وعلاش، علاش دي الغدر ماشي حق عليك. علاش دي الغدر وعلاش، علاش دي الغدر وعلاش، علاش دي الغدر ماشي حق عليك. علاش دي الغدر ماشي حق عليك. حتى طبايعك حملتهم وسكت، حملتهم وسكت، حملت المعاني وزدت الحيلات الحيلات الحيلات، زدت الحيلات. انا نويت محبة ما حولت، محبة ما حولت، ما عملت فيك دوني ولا زلات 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 ولا زلات. حتى طبايعك حملتهم وسكت، حملتهم وسكت، حملت المعاني وزدت الحيلات الحيلات الحيلات، زدت الحيلات. انا نويت محبة ما حولت، محبة ما حولت، ما عملت فيك دوني ولا زلات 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 ولا زلات، لكن باين على وجهك التغيير. الصدق والصفا عمرهم كانوا ليك، موالفة تنكري العشرة والخير، وتبدلي المحبة باللي يغويك. وعلاش يا بنكرة العشرة والخير؟ علاش د الغدر وعلاش، علاش د الغدر وعلاش، علاش د الغدر ماشي حق عليك؟ علاش د الغدر وعلاش، علاش د الغدر وعلاش، علاش د الغدر ماشي حق عليك؟ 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 الليلة لي الليلة لي إلي إلي حبيبي ديالي فين هو؟ الليلة لي الليلة لي إلي إلي حبيبي ديالي فين هو؟ الليلة لي الحبيبة ديالي داك السطح العالي مرصوص بالنيلة، الليلة لي الحبيبة ديالي داك السطح العالي مرصوص بالنيلة، واللي بغى حبيبو يجيبو بالحيلة. إلي إلي حبيبي ديالي فينو مول النخوة سيدي حبيبي غزالي مالو لساني. إلي إلي حبيبي ديالي فينو الليلة لي إلي إلي حبيبي ديالي فينو. يا سيدي كيش انا بكبريتي المحبة بالخاطر وكنتي اللي بغيتي. سيدي يا سيدي كيش انا بكبريتي المحبة بالخاطر وكنتي اللي بغيتي. مول النشوى سيدي حبيبي زاني مالو لساني. عيلي عيلي حبيبي ديالي فين هو؟ عيلي عيلي حبيبي ديالي فين هو؟ ولفي ولفي قولي وانت نلقاك، والملاقية بيني وبينك جات بعيد، صرعتني شمس الضحى وانا نترجاك، كما يرجى الصايم يوم العيد. الله يجمعنا في قريب. الله يجمعنا في قريب ويوم سعيد. فنيت من بيعة المحبة نكدي طال فنيت من بيعة المحبة نكدي طال سبغ نجانال تعال يا مالو راني هاي مهميم نترجى الصنال ونسال عليه من سباني بن جالو ما بيا غير خاير ما بيا غير خايب مشتاق خياله. أنا نكاوي بكي مخفي والكيف الدات ما برالي ما برالي بعد ما نكويت وبريت جراحي طالو. يا وحتى يهولوني نعود مسهر الليالي الليالي راح بين والهوى والهجرة لا زال. جراح الحب والغرام والغيوان شاطنات بالي شاطنات بالي هادو من غير شفت زادوا للقلب هوان يوم شتون كيف رادوا قدر نعم الغني العالي غني العالي سبقي وحدي نصرفوني وفامي جاني حذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سيروا خليو كل حال يسير على حاله حذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سيروا خليو كل حال يسير على حاله. ما زلت ملازم الصبر، صبري صبر العيس في الليالي، في الليالي يتورع ساكني وينطق من غير حوالو. لاش تلوموني هكذا في حالي وانا بقى رايحين لالي، رايحين لالي شاكي باكي من هموم قليبي وهوالي. ترى مول الغرام تايه، ترى عقلو يعود سالي، يعود سالي، ترى يبقى هميم هايم لا ما يزال. غرام مصيبته مصيبة وصغا يا لايمي قوالي، يا لايمي قوالي، غرام صعيب سو لما ليه اللي جالو. غرام طوع الصلاة الناس يا ما اللي بحالي، اللي بحالي ديما غيدان على الحبيب لا بيرتالو. عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي، هكذا في حالي، سيروا خليو كل حالي يسير على حال. عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي، هكذا في حالي.